وتعود تخدم الفلاحة. من حيث الاستقلال وارواح حتى اليوم هذا. كيفاش حتى التحقت بالثورة؟ كيفاه؟ كيفاش وين كنت نتايا وكيفاش طلعت التحقت بالثورة، رحت للثورة؟ الثورة كنت موال رحال، ومن بعد الثورة تبدات في 54 وسمعنا بها في أوراس، ومن بعد آخر 55 دخلت الثورة بعد والمصطفى بولعيد موجود ومجندني مصطفى بولعيد. تلاقيت معاه شخصيا هو؟ نعم. وين تلاقيتو؟ تلاقينا في بوكحيل، وفكتاني من الحاج الأخضر، رويني الحاج الأخضر الساسو. وين فكتاكم؟ فكتانا البوكحيل، ساعتها ما كانش الولاية السادسة، الولاية السادسة ما كانش، ساعتها نمشيو بالولاية الأولى تاع مصطفى بولعيد. رحت بعثكم مع الحاج الأخضر الساسو. نعم. والجماعة الحاج الأخضر ما حد معاش. ما حد؟ محمد معاش. محمد معاش. من هو ذا محمد معاش؟ من ولاد ربح. الشريف بالحاج عيسى. الشريف عيسى منين هو؟ من ولاد جلالة من سيدي خالد. دراجي فيصل حركاتي. دراجي فيصل. فيصل حركاتي. منين؟ من ولاد جلال. من ولاد جلال. سيدي خالد ثاني هو. سعد بن الهسك من عين الريش. سعد بن الهسك. الهسك الهسك من عين الريش. من عين الريش. هذول اللي دخلوا secteur بوكحيل أول 56. هذول الربعة وأنتم زوج. هذول ستة مع بعضها. أي المسؤول تاعكم هو الحاج الأخضر الساسي. أي. فهمتني. أي. والنظام بالولاية الأولى. أي في خلاص الولاية الأولى تاع مصطفى بولعيد الله. نعم أي. في 56 أي. جانا مصطفى بولعيد في الشعيبة. في الشعيبة. أي. وين جات الشعيبة؟ قبل بوسعادة. الشعيبة. بوسعادة. البلدية تبع بوسعادة. أي بوسعادة. هيا كي جاكم؟ كي جا جاب معاه جماعة. وينهم؟ عاشور زيان. حسن مرفوقا ب عاشور زيان. وادريس عمر. ادريس عمر ادريس. وسي بن صالح. سي بن صالح. سي محمد بن بلكحل. سي محمد بن بلكحل. وشلي الحسين. شلا. شلي. شلي. شلي الحسين. شلي الحسين. وكون الولاية السادسة. ماكش عارف الوقت وقتها السنة؟ أول 56. أول في بداية 56. في بداية 1956. وين في في بوسعاده بالضبط في ذي البلاصة. اي. هذه بلاصة هذه جبلية. واه ساعتها عطار عاشور زيان هو المسؤول نتاع ولاية ساتة. مالا زيان عاشور سنيدت الولاية السادسة. عاشور صح. ايوه بدات ساعتها عاشور زيان كون قياد نتاع كل واحد وش من يقبض مركز. والمراكز عارفها ما؟ نعرفهم. ايه. محاد بالهادي قاعد في بوكحيل. محمد بالهادي بقي في بوكحيل. عبد الرحمن خوه بالهادي. عبد الرحمن بالهادي. القاعدة نتاع الغمامتة. القاعدة قمامتة. ايه القاعدة نتاع الغمامتة الأزرق. في الأغواط. ايه. بجبل الأزرق، بجبل الأزرق الأغواط. صح. شريط احنا مسمينه بوشريط. شريط. شريط. فهمتني؟ شريط اسمه؟ هو اسمه شريط واحنا نقولوا له بوشريط. فهمتني؟ ولا حذاء؟ البيض سيد الشيخ. البيض سيد الشيخ. صح. شو نقول له؟ حماد هذا اللي راني ماركيتو درك من الحاج الاخضر، شو نقول له؟ ما حد معاش. ايه. ما حد معاش. فهمتني؟ محمد معاش. تقول سام. معاش. تقول سام. العربي القبائلي في سن الباء. 6 العربي القبائلي سن الباء. عبد القادر الأطرش. عبد القادر في راس الضبع. عبد القادر الأطرش راس الضبع. راس وين جا راس الضبع ذا؟ وين راس الضبع؟ راح ذا بوسعادة من هيك كيما راح حجينا من ظهره.